بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. صلى الله على محمد وآله محمد. حول قراءة القرآن في شهر رمضان بالنهار. هو واحد صايم يصير يقرأ قرآن، هو قراءته مو صحيحة، قراءته مو صحيحة. فإذا قراءته مو صحيحة راح يحرف الحديث أو القرآن عن موضعه، يحرف الكلام عن موضعه. فهل يجوز للقراءة؟ نعم يجوز، وإن كان يحرف الكلام عن موضعه يجوز القراءة. ليش؟ لأنه ما قاصد يحرف، قاصد الأجر والثواب، قاصد الأجر والثواب. يا بس هم إلا يشترط به مثلا شنو؟ قصد نية التعلم. لا، ما عندنا شرط، ما عندنا شرط. كل علماءنا ما عندهم شرط انه الا بنية التعلم. هو نيته يقرأ قرآن، وهذا شهر رمضان، زين، قراءة القرآن بأعظم وأفضل. فذاك ما يصير مثلا يقرأ قرآن نيته يكذب على الله ورسوله، نيته يكذب، يحرف الكلام عن موضعه. فهذا ذا يحرف الكلام عن موضعه هو صايم، حتى لو تبين انه شنو ما حرف الكلام، هو نيته يحرف بس طلع مو تحريف، طلع مو تحريف، فصيامه باطل. ليش؟ لان صار خلل بنيته، خلل. لان من المفطرات، رابعا من المفطرات الكذب على الله ورسوله صلى الله عليه واله. فهذا مره يكذب، يجيب الايه القرانيه، زين، يحرفها. مثلا انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. فهذا يدري هاي نازله باهل البيت عليه السلام، يحرفها مو شغله علميه، لا، هو متعمد يحرفها. يقول مثلا نزلت بنساء النبي مثلا، هسه مره عنده شبهه، لا، بحث اخر، هذا لا ما عنده شبهه، فهذا يكذب على الله ورسوله. او حديث يحرفه، والحديث حرفه مره بامور الدنيا ومره بالامور الاخره. مره يقول مثلا الامام المعصوم مزواج او مطلاق، هو شنو؟ هو نيته يعني يكذب على الامام المعصوم، فهذا همنا مفطر. وبعض علماءنا قالوا عليه كفاره، يعني يبقى ممسك، زين، ويقضي اليوم ويدفع كفاره. سيسان قال فقط قضاء، فقط قضاء. ومره لا، بامور الاخره يكذب على النبي، على الامام، يقول الامام ما معصوم او النبي ما معصوم، ويجيب احاديث او غيرها. فبالتالي هم هذا الكذب على الله وعلى الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله. الإمام أو النبي هو معصوم. الله سبحانه وتعالى ما يدزنا نبي أو إمام ما معصوم، هذا ما معصوم يدزه، يعني إذا خطأ تخطأ الأمة، إذا خطأ تخطأ الأمة. فبالتالي لابد من العدل الإلهي أنه يدزنا إمام أو نبي معصوم. العدة سؤال يسأل. فشاهدنا القراءة مو صحيح يصير يقرأ قرآن. وحتى المرأة الحائض، هسه المجنب او الحائض، مجنب هو بشهر رمضان فما يصير الا يغتسل، يلا. فشاهدنا المجنب او الحائض يصير يقرا قران، ويقرا القران كلها ما عدا السور العزائم، مو يعني كلها سور العزائم، بس الايات السجود اللي بها ما يقراها اذا مجنب او مرأة حائض. يعني بس المرأة حائض يصير تقرا قران، يصير بس ما تلزم الكلمات. المجنب ما يلزم كلمات، ما يلزم الكلمات، ويجي اجر بس مو اجر تام مثل على طهاره، على الطهاره لا، اجر ان شاء الله تام. هذا والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد واله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.